كل سنة وانتم طيبين. والأردن بالنسبة لي أنا بحبها جدا، أنا صورت كمان هناك قعدت 6 شهور، فبجد انتوا شعب جميل وأكيد بنحبكم جدا، بتهيألي انتوا عارفين ده. كل سنة وانتم طيبين جميعا، والأردن حبيبتي من أول البلاد اللي أنا سافرت لها، وليا جمهور كبير هناك. كل سنة وانتم طيبين، وإن شاء الله نتقابل على خير في الأردن إن شاء الله. كل سنة وحضراتكم طيبين، كل سنة وحضراتكم بخير، أنا بحبكم جدا وأكون عندكم قريبا جدا جدا. تحياتي لكل شعب الأردن. كل سنة وشعب الأردن طيبين، وعيد الوطن إن شاء الله يبقى عيد سعيد عليكم جميعا، ونتقابل دايما على خير. كل سنة وانتم طيبين. كل سنة وانتم طيبين، دايما سالمين غلمين. الأردن بلد جميلة وبلد هادية كده وراقية، والملك عبد الله طبعا والملكة رانيا، الناس الجميلة، أسرة كلها جميلة وراقية. الملكة رانيا الخير اللي بتعمله، كل سنة هم طيبين، كل سنة هم دايما في خير وفي أمان وفي سلام. أقول لهم طبعا كل سنة وانتم طيبين، وتحياتي لأهلنا في الأردن، وانا يعني من عشاق الاردن ورحتها كذا مره من خلال مسرحيه بودي جارد مع استاذ عادل امام، وعرضنا هناك وشفت جمهور رائع وجمهور عظيم. ويعني انا بحب الاردن جدا، وكل سنه وانتم طيبين. بحبكم جدا، شعب الاردن شعب جميل وعزيز جدا على قلبي، واتمنى ان انا ازوركم قريب. احب ابارك لولي عهد الاردن على جوازه، واتمنى له السعاده دايما يا رب، وربنا يسعده بزوجته ويسعد ايامه كلها. اقول لهم كل سنه وانتم طيبين، وتعود علينا وعليكم الايام بخير، وربنا يخليكم ليا الاردن وشعب الاردن. كل سنه وانتم طيبين حبايبي دول، كل سنه وشعب الاردن بالف الف خير، سمو الملك بالف خير، والعائله المالكه بالف خير، وفرد في الاردن حبايبي، وموسيقيين الاردن وفنانين الاردن بالف خير. ربنا يديم عليكم الامن والامان والحب، ويديم بيننا المعروف دايما يا رب. انا رحت الاردن كتير جدا جدا، يعني حوالي 20 مرة يعني رحت الأردن، لي أصدقاء كتير في الأردن وذكريات جميلة في الأردن. اشتغلت مسرح هناك وحضرت ورش هناك، ورش تمثيل، وعملت ورش في الأردن. يعني الأردن بالنسبة لي قصة حب جميلة. كل سنة هم طيبين، ويا رب دايما بخير لكل الشعب الأردني. يعني كل سنة هم طيبين، الأردن حبيب قلبنا كلنا. يوم وطني عظيم جدا على شعب الأردن وملك الأردن الملك عبد الله. والشعب الاردني ليه معزه خاصه عندنا كبيره جدا جدا من قديم الازل. يعني شفت دوله مسته لما رحت هناك، شفت المحبه لما رحت هناك. بصراحه يعني اتبسطت جدا، شعب كريم جدا جدا، ونفسي اتكلم فيهم ساعه ونص ويوم كله بحاله يعني بجد. فكل سنه هم طيبين، وعيد سعيد عليهم يا رب. بقول لاهل الاردن الشقيق الحبيب وجلاله الملك وجلاله الملكه، كل سنه هم طيبين وبالف خير. العيد الوطني يا رب ان شاء الله يتعدى عليكم بالف خير وصحه. انتوا شعب جميل، بقول لكم بحبكم جدا، كل سنه وانتم طيبين، ان شاء الله نتقابل عن قرب كده ان شاء الله على خير ان شاء الله. كل سنه وانتم طيبين، كل سنه والشعب الاردني بخير وسعاده وهنا. كل سنه وهم طيبين، ويا رب يجعلوا عيد سعيد عليهم بالسلام والحب وكل حاجه حلوه. انا بقول لكل الشعب الاردني كل سنه وانتم طيبين بمناسبه العيد الوطني الاردني، وكان نفسي اكون معاكم. كل سنه وانتم طيبين يا ناس طيبين، واشوفكم على خير ان شاء الله. دول حبايبي اصلهم يعني احنا واحد على فكره. وهتلاقينا انا سايب برضو. كل سنه وانتم طيبين طبعا حبايبي واصحابي واخواتي.